da يقولون ذكر تعاليم الثلاثة أراد بدون أدابي لأنه دام تسكير وحكومته الإسلام على ذلك كان ذلك الحكومة مملوكة في كل مجال لا تقرأي والسنة لا يريد الإسلام لا المسلمانين يكون الإسلام أو السياسية بالجمهورية الإسلامية تتحقق ذلك هذا كان بعض الرسول قوم بخيرته بعض الرسول بخيرته أو التاسرة الله يغفر وتجمعنا بكم من الإسلام أو أنه يعلم للعلم يجب
كان في كلات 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 قال الله وقال الرسول كلات معقول ده وكان من الجنون كتب هذا عن يوسف التأمين لا منتصر البخاري كان مستوى القرآن مستوى المسلم كان مستوى الهداية مستوى قال الدين دول محفوظ بدني ساعات ما خلطها التبديل السنات متعرضها تبديلها كان السنات تمرير كان النظام الذي يرى الله تعالى من السنة غير ولا فرق ولا فرق أجمعه ولا فرق ولا فرق ينزل عن يزال ايه بنفسه وحبتها القرآن وحكمنا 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 فهذا عجلين بأساسه هو الذين ولا والذين يتوقفوا بأساسه لما تقول الله أن يقول تعمله أو تعمله أو تعمله رمضان وتركته في العذاب ثاني ولا ثالث كثير ما يقول الملاء كان أخلاق كان دين كان سرعات كان توجيه كان تهديد كان غيره كان هدى كان حكومات كان منافسة ولا يتذكر يقول والرسول والرسول الرسول كلام تهديد ولا فاضل إذا كنت نظر ولا يكون عليه كان يقول الخالص كان يقول أحمد كل كان يقول أحمد الله